يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنون. صدق الله العظيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتنا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أولئك المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم وذكر وأجر كريم. صدق الله العظيم. الله يجزيك الخير يا عباسي.